أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. الحمد لله على كل نعمة وأسأل الله من كل خير وأستغفر الله من كل ذنب وأعوذ بالله من كل شر. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم أوسع علي في رزقي وامدد لي في عمري واغفر لي ذنبي واجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سبحان الله ملأ الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش وسعة الكرسي. سبحان الله ملأ الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش وسعة الكرسي. سبحان الله ملأ الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش وسعة الكرسي. لا إله إلا الله ملأ الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش وسعة الكرسي. لا إله إلا الله ملأ الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش وسعة الكرسي. لا إله إلا الله ملأ الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش وسعة الكرسي. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.